ما تكلفيش على راسك اكثر من جهدك. اي budget عندك كيتحترم وتقدري تاخدي به احسن حاجه. السر فاش هو حسن الاختيار. عرفتي اختي تختاري، غادي تستافدي من داك ال budget اللي عندك 100%. دابا عندي لكم broché de soie، هذا غنقص فيه 900 درهم، من 1500 غير 600 درهم. ولكن علاش دخل معنا في الاول ب 15 لون؟ دابا ها هو اختي بقاو فيه 4 الالوان فقط. فعاود اختي ما غنخليهم عندي، هديه ليك لاله، 600 درهم غتاخدي broché original اختي. هادشي ماشي غير مصبوغ ولا مطبوع، بال garantie اختي. يوصلك ما يعجبكش نبدلوه لك. بغيتي اختي الفلوس ديالك نردوا لك الفلوس ديالك. بقاو فيه هاد 4 الالوان اللي كتشوفي. تواصلي معنا في الخاص، غادي يوصلوك اللوانات مصورين واضحين، كلشي هو هذاك. واللي بغات تجي عندنا المحل تواصل معايا في الواتساب، نصيفط ليها localisation. ومرحبا والف مرحبا. ها انت شوفي معايا لاله la tombée ديالو كيفاش دايره، ها وبالصحه والراحه.